زول مرات لون السكك تولي ما تحوسين شي طاح يكون ذي عندهم كان كان دا جديد. اتمنى راكم يعجب. مرحبا بكم كاع اللي راهم يتبعوا فيا من القبيليه في لندن. راهي اسمو ندير معكم فيديو جديد اليوم. البلاصة هذه جديدة عندي اليوم، وين ما فوا نجي هنا الطرق تاعهم طالعين حابطين. ولقيت واسمو كيما البلاد، ها ماشي غير واسمو كيما يقولوا اوروبا ما عندهاش واسمو، ها ولا ذاك الا والوض الا وكال. فوالا كان كي ذا جديد ما ميس زميرة في دينير مي وايتلاند افنيو كذا بريد كان. انيواي اتمنى راكم يعجبوا فيديو كي بوساكي بفورميي دودي تواليم تدار ثاكي. نعم كناكي فوالا طرقان على بردان ولين صبان. فوالا فوالا هيس الساون تاكسارث هاي بتحط طوق فور ثواتن نقرطيطشت ما غادا الشتوى ما غادا نبدو. مثقا امكان كي سميت تشارلي وود. تفرميدة توالي ما فيديو يكمل باش توالي امكان كي يشبح يعجبني. سي بور سا بغا تخدم فيديو كل وين قيم سيدي ويعطيكم الصحة.